وهسه الشباب رايحين لل rafting. ال rafting عبارة عن شنو؟ عبارة عن نهر بين الغابات. هذا هو ال rafting شباب، باع التفاصيل ها كلها بين الصخور هيك راح نمشي. هاي شوف هذا البلم، ما ادري شو يسموه، بلم ما ادري شنو، ونروح لهناك كله هيك حجر. يا ربي، يدغدغ يدغدغ. هذا كشك بنص المي، بعد شلون الناس تشتري منهم. وهاي يا مرحبا بالشباب، شو اخباركم؟ نورتونا وحياكم الله بقناتكم. اليوم الحلقة الثالثة من رحله الدولة سريلانكا. الفيديو ممتع الى ابعد حد ممكن تتصوره. ما اريد احرق لك احداث الفيديو، بس اقول لك انه هون شفت اشياء اول مرة اشوفها بحياتي. شفت سمكة القرش، شفت سلحفات عملاقة، شفت كشك مال مبيعات بنص البحر، فد اشياء غريبة وعجيبة. راح اترككم ويا الفيديو واتمنى لكم مشاهدة ممتعة. هسه جينا المصنع، الاحجار الكريمة، الالماس، الياقوت، المرجان، كل هاي السوالف. شوفوا هذول الحجارات، هذا كله الماس وياقوت ومرجان، وهاي كل الاحجار الكريمة. هذا الالماس بس هنا يعني بعدهم ما صايغين، يعني بعدهم ما مرتبين، بعد من يصيغوا يصير هيك. شوف هاي ايش كبرها، هاي كم قطعة راح تصير؟ تخيلوا هاي المثقال مالتها بكذا $100، ما ادري الله اللي يعلم كذا ايش. تخيلوا يعني هاي ايش قد وزنها هسه وش قد تكلفتها. මම දන්නේ මට කවුද කිව්වේ සෙනඟ කිව්වා මේ එනවා කියලා. මම දන්නේ නැහැ කවුද කියන්නේ. මට කිව්වා. المراحل اللي يسوون بيها، هذا اول واحد، الثاني، الثالث، تعرف الشكل النهائي. وينكم السمك مال زينة هالكبرى؟ هاي لو بالعراق كان اكلوه، بس باعش كبرها تريد اكل. فهاي يا ربي ولا في السمك مال زينة هالكبرى. هاي هسه مزارع الشاي، هذا كله شاي، قاعد يشرحون لنا على الشاي وما ادري شنو والسوالف. يا هو اللي ينزل الوزن، اكو شاي ذهبي، شاي اخضر، وشاي ابيض، وشي هو نفسه الذهبي. يوبيك شاهي اسود English breakfast tea، بس مو كل مرة اسود، مو كل مرة احمر. هذا اول شيء لون خفيف، هذا لون وسط، هذا لون غامق. هذا شاهي اسود وسط، هذا اسود غامق. هذا اثنين طعم مر، في موجود 75% كافيه بس هيك. مو صعدة مال جبل ضيم، يا ربي قاعد نصعد بأعلى قمة مال جبل بسريلانكا. يقول لك هذا الجبل فوق الغيم. شوفوا هذا ال coffee وين. هذا ال coffee فوق قمة الجبل. راح نصعد هذا البرج، هذا كله نصعده للاخير. لا هو مو هنا المفاجأة، المفاجأة انه هذا البرج اصلا وين صاير؟ صاير اعلى قمة جبلية. تخيل انت الموقف. اوبا الو، تسمع الصدى؟ ها؟ لو شكو بوي ها نيا ريا. درج. شنو شو راح اصعد؟ على رجلي اخذت البايه كلها، شو راح اصعد؟ والله صار، والله بس باع المساحة. لا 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 لا، مستحيل. شو راح اصعد؟ الله يبو، اسمع، با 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 يا يابي، هسه بس واحد يقابلني من فوق. ها هي ما لا لا، رجع ننزل كل هذا، او هو خليه يصعد، والله احسن شيء. يعني هاي مساحة ويفوت منها انسان، يعني اللي سمين اللي يجي احسن. لا الله يه. شلون والله، بس ما ادري شلون. ايه شوي هنا فكت، يا الله. وكان نوصل لقمة الجبل. يا رب يا أخي، جبل قمة البرج. اولو باع الناس جواني. منظر رهيب رهيب رهيب. الله. وهسه الشباب رايحين لل rafting. ال rafting عبارة عن شنو؟ عبارة عن نهر بين الغابات. شنو التفاصيل؟ ايش راح نشوف؟ الله اعلم. let's go. هذا هو ال rafting شباب، باع التفاصيل ها كلها بين الصخور هيك راح نمشي. هاي شوف هذا البلم، ما ادري شو يسموه، بلم ما ادري شنو، ونروح اللي هناك كله هيك حجر. يا ربي، الله عالمي، فشي راقي راقي راقي، حرفيا راقي خرافي. نزلنا منا نزلنا وقعنا. Sir, you will swim over here. Where? You will swim قدام. قدام؟ Yes, I will. بسم الله ما شاء الله. باع احنا هذا الفندق مالتي اني، هذا الفندق، هاي غرفتي بالضبط، وهذا الساحل قبالي. يا الله، Food, yeah. Samakaki, samakaki. يعني they eat fish. أنا عربي English translate سمك. سمك. هذا هو طول 1 meter. Maximum length 1 meter. They made their own skin. Our doctor tree become good can release back into the sea. We are rescue them. هم بشوف هنا. هذا في همور. Group of fish, yeah. Group of fish. Eat, sleep only. Lazy fish. كسلان. احسن هذا شيء هو. هذا طول 2 feet. 2 feet. هذا هاي الحياة مال البحر. هاي الابيض، هاي الانثى، وهذا. That's a male. إيه. هاي نجم البحر. هذا الناس ياكلون. لكن ما اعرف شنو اسمه هذا. هذا سم poison. Ah, poison. هذا شكله. ما في color. How do you define female from male? How do I define it? Define here. Male have هاي السلحفاة عمرها 20 سنة. Home bucket jellyfish. Jellyfish එක parachute same හරි. بعدين هو plastic and polythene مال هو أكيد هو أكيد. بعدين بطنك هو ذاك. بعدين ما هو شيء. هذا يسمح بصعوبة لأن إيده مقطوعة. اي. وهاي هم إيدها مقطوعة. خطية هاي، ليش ايدها مقطوعة؟ القرش ياكلها. يقول هاجمهم قرش فياكل إيده، ما يقدر ياكل الصدر. ما يشبه الصقر. هذا في سمك. سلحفاة الصقر، راسه يشبه الصقر. اي صح، ضايع هاي مثل الريش، مثل الريش الصقر. طلعت راسها. هذا في poison. هذا في zebra fish. هذا colorful fish, parrot fish. This one parrot fish. هذا كبير، هذا مال star fish, finger star fish. خلصنا هذا كله. هاي ام الاشواك. My explain is finished. منطقة هذا. This is a natural place, okay? Natural. متاهة متاهة بال Mine way. All mine way. Mind your head. باع المنظر هنا شلون. ندخل بهاي المغارة. This side واحد Jasilan, this side واحد Jasilan. This is two island joining. Okay. Okay، راح نربط الديرتين نسوي بعض. صار الزحام. هاي شنو هذه؟ traffic، شرطة مرور اريد. هسه منين نطلع؟ هلو. هلا هلا، راح يرجع على البيت. بيها بق، يا بيها بق. لا، هو راح يرجع. هاي شنو ورانا؟ هم واحد، هاي شنو؟ هاي شنو؟ هاي اكو واحد قاعد يسوي traffic هنا. الصدق هذا انه ب traffic. هو اللي والله. يلا، واخيرا واخيرا واخيرا. هذا تخلصنا من الازدحام، طبينا هنا، حتى السيارة طفيها لازم هيك. لا عافيه. لا بربك. خلينا يرجع. منين طلعت يا معود؟ منين طلعت انت؟ Left side please. Bye bye. Clear බලන්න හිටියා මචං. شني هاي يا معودين؟ شني هاي؟ عيني هاي لازم 3 ساعات تنطينا. رجعت الحالات يكرمون العفو. هسه راح اطب هنا، بعد ما ادري ايش راح يصير. بسم الله الرحمن الرحيم. الله، اخ اخ. وقف دقيقة، وقف. يدغدغ يدغدغ. هذا كشك بنص المي، بعد شلون الناس تشتري منهم؟ وهاي هذا النسر. بس بعد فرق، سبحان الله، هذاك المي مال المحيط، هذاك كله مالح. هنا ما هو يطب هنا المي، بس تجي هنا المي يصير حلو، شلون ما حد يعرف، سبحان الله. هذا الفاصل، هاي الصخرة الفاصلة، من هناك مالح نجي من المحيط. This place is not من هنا حلو. Yep يا شباب، هسه انتم شفتوا الحلقة الثالثة من رحلتنا لسريلانكا. اللي شاف الحلقة الأولى والثانية والثالثة يقدر حاليا يقيم سريلانكا بالتعليقات. يا شباب، اتمنى انه استمتعتوا بالفيديو. لا تنسوا دائما ابدا احبكم من كل قلبي، ربي يحفظكم وفي امان الله وحفظه.